ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تبقوا كويسين وبخير. سؤال وصلني حلو قوي. بيقول لك قلتي قبل كده ان العطاء الزايد عن الحد بيعلم الاستباحه. طيب لو انا شخص معطاء، المفروض ان انا اعمل ايه علشان ما بقاش مستباح من اللي حواليا؟ هل ابطل عطاء واريح نفسي ولا اعمل ايه؟ طيب، بمنتهى البساطة العطاء صفة حلوة جدا طبعا، محتاجين ان احنا نحافظ عليها. بس زيه زي اي حاجة، لما بتزيد عن حدها بتتقلب ضدها. والعطاء لما بيزيد عن الحد فعلا فعلا بيعلم الناس اللي حواليك الاستباحة وبيخليك مستباح بالنسبة لهم. طيب، ايه بقى اللي يعمل كنترول على حنفية العطاء دي؟ واول كده يبقى في سنسور كده متركب كده عندي، اول ما احس ان لا والله العطاء ده زاد عن الحد، وان العطاء دوت انا بديه في الحتة الغلط، وان الناس هتبتدي تستبيحني، يبتدي ان هو يعمل كنترول ويقفل الحنفيه دي. ان انا يكون عندي استحقاق وتقدير لذاتي. مفيش بني ادم عنده استحقاق وتقدير لذاته وبيحترمها وبيحبها وشايف ان هي تستاهل كل حاجه حلوه، هيسمح ان هو يكون مستباح من اي حد. هيبقى معطاء وهيبقى حنين وهيبقى خدوم وهيبقى كل حاجه، بس مجرد ما يحس ان العطاء دوت بدأ يبقى محل استغلال، مجرد ما يحس ان العطاء دوت هيخليه يبقى شخصية مستباحة، هنا كفة الاستحقاق وتقدير الذات وحب الذات هي اللي هتطلع. وبالتالي كفة العطاء دي هتنزل، الحنفية هتتقفل شوية، هيبقى في كنترول، هيبقى في صمام بيخليني اقدر اتحكم في العطاء ده، وما يحولنيش ما يضطرنيش ان انا في يوم من الايام استغنى عن صفه حلوه فيا لمجرد ان هي تطلع بزياده، او ان هي بتروح مع الشخصيات الغلط. فدايما العطاء لازم يبقى قدامه في الكفه التانيه استحقاق وتقدير وحب للذات، عشان يبقى في بالانس وتوازن ما بينهم، علشان ما بقاش مستباح.